الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وحبيب رب العالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الرئيس المحترم وأرباب الجامعة والضيوف الكرام والأساتذة الأجلة والسامعين والسامعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعي اليوم أمة الشهادة على البشرية. مهمة أمتنا الإسلامية تختلف عن مهمة الأمم السابقة المحسنة بأنبيائها ورسلها، وهذا ما أشار إليه القرآن في الآيتين المختلفتين. تقول إحداهما عن الأمم السابقة: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بينما تقول الأخرى مخاطبة للأمة التي أرسل إليها خاتم الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وما كلفت الأمم السابقة التي آمنت بمن أرسل إليها من الأنبياء وبما أنزلت إليها من الكتب بتوجيه الدعوة وتبليغ الرسالة ونشر الدين الذي اختارته وتبنته، وإنما أمرت بأن تعبد الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة متشبثة بالدين متحرفة عن الشرك إلى التوحيد مخلصة لله الدين. أما الأمة الإسلامية فهي أمة دعوة إلى الخير، أمة أمر بالمعروف، أمة نهي عن المنكر، أمة أخرجت للناس لتخرجهم من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها. كما قال سيدنا ربيعي بن عامر رضي الله تعالى عنه لرستم قائد قوات الفرس: أيها المستمعون الكرام، إن هذه الأمة ليست أمة عادية كغيرها من الأمم، ولا مجرد أمة كبقية الأمم تتعبد وتصلي وتصوم وكفى. إنها أمة متميزة تقع على عاتقها مسؤولية الدعوة والإرشاد والتوجيه والمراقبة والإشراف والمحاسبة والشهادة على الأمم الأخرى، وأراد لها الله عز وجل أن تقوم بهذه المهمة الجليلة وهي مأمورة بها ومسؤولة عنها. ويقول الله عز وجل: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. أيها المستمعون الكرام، أمرت هذه الأمة بالجهاد في سبيل الله، وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. أمرت بالقتال حين احتاجت إليه دفاعا عن نفسها وشرفها وعزها وكرامتها ودينها والحفاظ على أراضيها. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. هذه التكاليف الثلاثة: الدعوة إلى الله والجهاد في سبيل الله والشهادة على كل البشرية، هي تكاليف لم تكلف بها أمة إلا هذه الأمة،
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.